غزو الفرايد تشيكن، قنابل الجبنه السايحه، استدعى الاكله شبرا. في ايه يا اسطى؟ في ايه يا اسطى؟ وانا راح اتغدى في الرخ الثالث الالماني؟ ده هتلر لما غزا نص اوروبا ما عملش اللي انتوا عملتوه ده. اهلا بيكم في فيديو جديد، معاكم مارش. خلينا متفقين الموضوع زاد عن حده وكان لازم حد يطلع يتكلم. يعني ظاهره الفود بلوجرز انتشرت لدرجه ان الفود بلوجرز قربوا يبقوا اكتر من الناس اللي بتاكل. هو كل اللي ناقص دلوقتي ان واحد يروح كسر باب الشقه وساحبني موديني على مطعم. ليه بقى قاعد في امان الله لا بيك ولا عليك مشغل شويه فيديوهات للصينيين بالليل قبل ما تنام، اللي بيصطاد له شويه سمك بالبيبسي، اللي بيبني له فيلا بالبسين بتاعها في الغابه، فجاه تلاقي واحد اقتحم عليك الكادر ومعاه باكت كنتاكي وبيقول لك هنقول راينا النهارده في الفراخ. انا بقى عايز اعرف انت هتقول ايه جديد عن الفراخ؟ اصل دي مقليه مشويه متحمره، هي فراخ يمين شمال، هي فراخ اكيد ما قلبتش ضاني. يجي لك اللي بعده بقى حاطط قدامه نص عجل والدهون والكوليسترول عماله تبظ من كل حته ويقول لك ركزوا معايا بقى عشان الاكله دي للناس اللي عامله دايت. يا اسطى دايت ايه يا اسطى دايت ايه يا اسطى؟ لا ويكملها بقى ويقول لك ايه بس تروحوا معاك 3 اصحابك عشان كل واحد فيكم يدفع 500 جنيه فالفلوس ما تبقاش كتير عليكم، وانت اصلا فطران ومتغدي ومتعشي فول وبتتفرج على الفيديو بفليكسات والبسك مقطوع. انت لو معاك 500 جنيه اصلا كنت قمت عملت مشروع. عارفين اللي بيضايقني ايه؟ ان انا بحس دايما ان هو بيكلمني او عارفني، دايما يقول كده تعالى يا احمد خش عليا يا احمد، فانا بحس دايما ان هو عارف او بيخاطبني انا كشخص. ثم المفروض ناقد الطعام ده بيقول الاكل حلو او وحش. انا ما شفتش واحد فيكم لحد النهارده قال على حاجه وحشه الا لو ما كانش واخد فلوس بقى وشغل الاسفين ده. حتى لو حد فيهم كل حاجه وحشه ما يقولكش ان هي وحشه، يروح قايل لك اي حاجه معاك بص قد ايه 7.5 من 10. بص انا ما بحبش المكرونات قوي، فبس انت لو بتحب المكرونات مين عارف يمكن تعجبك، تروح انت بقى وراها تجرب فتطلع انت كمان ايه ما بتحبش المكرونات او انت بتحب المكرونات بس البيست. ثم ليه في ناس بتبالغ قوي اللي هم عدوا مرحله الافواره، يقول لك شوف اللحمه سايبه ازاي، شوف دايبه ازاي، بتقع ازاي من الفرن يا اسطى، مش مشيت من الفرن. هات لحمه عندكم حطها في الفرن في البيت وسيبها هتديهم كده هتقع كده عادي. وخلي بالك هم ما بيروحوش المطعم، هم دايما عندهم طلعه. اي حتى مطعم انت عارف حتى لو في ميدان عام يبقى مطعم مستخبي وهو الايه، اي حاجه بتنزل له على الترابيزه حتى لو كوبايه ميه فمخدومه قوي، بياكل في مقلب زباله. الفايبز يا اخوانا والديكور مش عارف احكي لكم، هتيجي هنا لو عايز تجرب بقى فاهم معيشه الفقراء واي حاجه هيقول لك عليها ان هي معموله بالغرض ما. وبعد كل اللي انت بتسمعه ده يبقى هو قايل لك اصلا في اول الفيديو ايه احنا رايحين النهارده نعمل ريفيو المكان الفلاني عشان نشوف هل هم فعلا مش عارف ايه ولا ايه. قال يعني الواد مش واخد فلوس، راح نزل المنيو كله كده لله وللوطن ولخدمه المواطن الغلبان اللي هيتفرج. يبقى منزل طقم السندوتشات كله، ما لحقش ياخد قطمه من كل واحد ويحسسك ان هو بياكل الشاد، ياخد قطمه اللي انا اكلت اللي انا دقته كريسبي. ما تقول مقرمش يا صاحبي، ما تقول مقرمش. وبعدين يقول لك جوسي السندوتش يا اسطى مليط. قال لي خليني اكل حاجه تشر عليا، انا عايز ليه اشر على نفسي؟ احرقهولي بعد انا مش هاكله جوسي. كلكم بقى والعيال اللي بتماركت للمطاعم على السوشيال ميديا كم تاني. غزو الفرايد تشيكن، قنابل الجبنه السايحه، استدعى الاكله شبرا. في ايه يا اسطى؟ وانا راح اتغدى في الرخ الثالث الالماني؟ ده هتلر لما غزا نص اوروبا ما عملش اللي انتوا عملتوه ده. في بقى اسم نص اللي هو التاني الكيوت ده يقول لك السعاده وصلت حلوان. يا انا في حلوان يا اسطى ما حسيتش بحاجه. السعاده دي وصلت فين في حلوان؟ وكانت فين اصلا؟ يعني كانت فين وانتوا جبتوها وصلت حلوان؟ هننزل انا والرجاله ندور عليها. اما المطاعم بقى فحدث ولا حرج، خصوصا لو حد مشهور جه عندهم يا شو الملوخيه فقره الطشه يا راجل. ده الكشري بقى بيتعمل له شو يعني؟ انا مش فاهم في يعكوهم على بعض وهناكل. احنا كنا بناكله في كيس، كنا بناكل الكشري في كيس. انتوا بتعملوا ايه يا اخوانا؟ طب هل الاكل كده بقى طعمه احلى؟ يعني انت لما نزلت لي الملوخيه كده بقى طعمها احلى؟ يعني ده فرق حاجه في الطعم؟ ما تحطه اصلا قدامه في الطبق عادي هياكله والله وهيبقى نفس الطعم. بس في ناس بقى انا ببقى محرج لهم، يعني تخش كده بقى فاهم يعني مكان انا مش هقول هو كبابجي تلاقي سقف وطبل وزمابير وناس عماله تتنطط، تحس انك دخلت حنه. عارف فقره الفرح اللي هي الشو اللي كانوا بيعملوه بالسيوف والولع ده اللي انت تدفع اصلا كل اللي معاك وما كانش يتعمل في فرحك؟ هم بيبقوا عاملينه. المشاهير بياكلوا والاستاف عمال يطبل ويسقف ويقولوا اساميهم، كان ناقص بس حد يروح واقف منهم ورامي النقطه. يعني انا بره الفيديو ومحرج والله العظيم، حاسس بالاحراج وانا بتفرج، اللي هو يا معلم ده طالب طرب مش بيتطاهر ولا حاجه. لا وتحس برضه ان الموضوع مش سايب، كان موضوع مناهج يعني فاهم. تلاقي اللي عنده كتيبه مش عارف مين اللي النهارده واخد جماعه ورايحين فين عشان يجربوا مش عارف إيه ده نازل الزقاق الفلاني اللي محدش يعرفه عشان يجيب لك اكله، يجيب لك تلبك معوي. اكله يا اخوانا دي مجرد اكله هنخش ناكلها ونروح بيوتنا عادي على عيني وعلى راسي والله انك واخد فلوس وجاي تعمل اعلان. بس يعني انا ذنبي ايه؟ انا ذنبي بيعني كليتي عشان اروح اجرب وفي الاخر تطلع الجبنه استغفر الله العظيم يا رب بلاستيك. كتبت المرشليه تعمل لايك وشير على ما اقوم اروح الزقاق اللي هناك ده اشوف عم سيد عمل كومنت ولا لا. شاير يا مصطفى.